بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله أعد. لا والله تكرار. هذه آخر. صار في رسالة تكرار. أعد. الله تكرار لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني. الرحمن الرحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. الله عليك. نعم. أعد. إذا السماء انفطرت. نعم. وإذا الكواكب انتثرت. نعم. يا رب أجرنا من ذلك اليوم. وإذا البحار فجرت. ويلي شو وإذا القبور بعثرت. نعم. علمت نفس ما قدمت وأخرت. بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. ما شاء الله. نعم. يا عيني عليك. طيب.
روشنمون کردی محمد صادق، روشنمون کردی. خدا وکیل صالح روشنمون کرده. یه بار دیگه تکبیرش کنیم. يا حبيبي تفضل حبيبي. سلام حبيبي سلام. اونجا رو نگاه کن. بله. افتخار میکنم دستت رو. حبيبي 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 آفرین آفرین آفرین.